بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين والمشاهدات في حلقة وموضوع جديد إن شاء الله. النهاردة معانا علاج طبيعي للسعال وطارد للبلغم والكحة الناشفة. طبعا الكحة الناشفة اللي هي ما بتطلعش بلغم. أي حد عنده كحة زي كده تديله على طول كوباية كركديه دافية وعليها نصف ملعقة زنجبيل وتحليها بمعلقة عسل أبيض، ملعقة واحدة فقط لا غير. تاني يوم بإذن الله هتلاقيه البلغم ده خرج بإذن الله ويحس بالشفاء بإذن الله. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم إن شاء الله أن يشفي كل مريض إن شاء الله بإذن الله. أسألكم الدعاء والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.